ذلك الصوت القوي قد يسمعه أشخاص يبعدون مسافة كيلومترين أو حتى 3 كيلومترات، يعتبره البعض نذير شؤم، فيما يجده البعض مميزا عن كل الأصوات. هو صوت طائر يتردد اسمه كثيرا في القصص والأمثلة وحتى المسلسلات دون أن يتحدث عنه أحد بالتحديد. طائر الواقواق، المحتال المحبوب. الطائر الذي يسخر من اسمه البعض ويضعه البعض الآخر في أمثلة وقصص هو في الواقع من أشهر الطيور في العالم، ويوجد منه 127 نوعاً متوزعة في مناطق مختلفة، إلا أن أغلبها تعيش في المناطق الاستوائية، إذ يفضل هذا النوع من الطيور التكاثر تحديداً في الأجواء المعتدلة سنوياً، في حين تراه يعيش بقية أيام السنة في مناطق متفرقة، بدءاً من الصحاري الجرداء ووصولاً إلى الغابات الاستوائية، ما يجعله طيراً قد تشاهده في كل أنحاء العالم. أما عن شكله الخارجي فيأتي بطول يتراوح ما بين 17 سنتيمتر و90 سنتيمتر، ورغم اختلاف أنواعه إلا أن أغلبها تقريبا تتشابه بالشكل، حيث تملك جسما ممددا وعنقا طويلا مع ذيل طويل أيضا وأجنحة مستديرة وقوية، وهي السبب في تمتعها بسرعة كبيرة بالطيران، حيث تمكنها من الهجرة لمسافات طويلة، وذلك من أجل التكاثر والحصول على الغذاء. ومن أشهر أنواع الواقواق يأتي الأوراسي، والذي ينتشر بشكل كبير في قارتي أوروبا وآسيا، ويهاجر سنويا نحو جنوب آسيا وإفريقيا بهدف التكاثر، كما يعتبر من أفضل أنواع الواقواق. ويوجد واقواق المنقار الأصفر، والذي ينتشر في الولايات المتحدة الأمريكية وجنوب أونتاريو وشمال المكسيك، ويتغذى على الحشرات والفراشات، ويتميز عن كل الأنواع الأخرى بلونه الأصفر. ومن الأنواع الشهيرة أيضا العاني الناعم والعاني ذو الأخدود، والتي تنتشر بشكل كبير في أمريكا الوسطى والجنوبية، وهي من الأنواع التي تبني عشها بنفسها وتتكاثر بالحضانة. قد تعتقد من خلال سرد المعلومات تلك أنها كل التفاصيل عن طائر الواقواق، لكن الحقيقة غير ذلك تماما، فلهذا الطائر مزايا وصفات لا توجد في كل الطيور. فمع سرعته الكبيرة والفائقة يمكن لطائر الواقواق الخوض في مياه ضحلة أو ما تعرف بالمستنقعات بكل سهولة، وذلك على عكس بقية الطيور، كما أنه يستطيع التحكم بطول عنقه، فبشكل مفاجئ يطيله بهدف طعن فريسته، الأمر الذي يجعل ضربة منقاره صائبة 100%. ويبدو أن ذلك الطائر قد يتشابه مع بعض البشر، خصوصا محبي الوحدة والابتعاد عن الناس، فرغم وجود موسم للتكاثر لديه، لكنه في بقية العام يعيش منفردا، وترى كل واحد منهم يعيش في عشه البسيط لوحده بعيدا عن الضجيج والازدحام في المكان. ومن الغرائب أن البعض يسميه بالطائر المحتال أو الخبيث، وتلك التسمية ليست عن عبث إطلاقا، فأنثى الواقواق لا تضع بيوضها وتحتضنها، بل تجدها تدور على الأعشاش، وعندما تصل لعش مناسب ترمي بيضة موجودة وتضع بيضتها مكانها لتحتضنها أنثى أخرى، وبذلك يحتال هذا النوع على بعضه كثيرا، كما تتصف بالغدر والعدوانية بشكل كبير. فمن الممكن أن تقتل نوعا آخر من الطيور إذا وضع في قفص واحد. ويعتبر من أكثر الطيور حذرا من الإنسان، فعند اقتراب شخص ما منه يبسط جناحيه ويظل مستمرا بين أوراق الشجر بحذر، بانتظار أي هجوم ضده ليدافع عن نفسه بمنقاره، وهو ذات الأمر الذي يستخدمه ضد الحيوانات المفترسة، حيث يهاجمهم بمنقاره القوي حتى يهربوا بعيدا عن أذاه. ورغم هذا يجد ذلك الطائر الكثير من المحبين له، رغم أنه محتال وعدواني في بعض الأوقات. فهل لديك المزيد من المعلومات عن طائر الواقواق؟ شاركنا بها في التعليقات.